سلاف، ما نسلف ما يسلفولي، ما خلاص c'est bon كرهت. الله بزاف بزاف اللي يحوس على كاميرا باش نسلف لها، تسلف لها، سلف لها. Bon انا نسلف mais ماشي هكا، سمحوا لي، j'ai des limites. سلفش كلش، يقول لك ملتاج ويحتاج. الله بصح دوكا تسلف كيفاش ولا؟ ربي سيدي، بكري au moins كانت شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية زيت. دوكا عباك وشنو؟ Paquet ملح، معليش تعطيني قرعه زيت، وبعد كي تجي راجي يرجع لك شوية shampoing. Shampoing يتسلف، شامبوان عطيني تقاشر، سفي تقاشر. بركاو بركاو، exagér يتو بزاف. الله دوكا ولاو غير يشوفوك لابسه حاجة جديدة، سلفي لي ولا سلفيها لي. شبيكم حاجة جديدة مازال ما لبستهاش. وحده خطرت فننت لي في الكذب، غاضتني، بدات تبكي قدامي، تبكي غير باش نسلف لها، معناتها هي مخلوقه لاباس بها. كيما شي مرات ولا غنسلف حتى ننسى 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 بلي سلفت، حتى كي نشوفهم لابسينها الحاجة هذيك ولا نشوفها، ça dépend شنو هي، باش نتفكر بلي سلفتها، نضيع في النسيان تاعي. كيما واحد الخطرة سلفت واحد الطفلة un chemisier، نسيت كاع بلي سلفتو لها، عندها واحد 5 شهور هكذاك، بالك تقول زعما نحتاجو تجيبولي ولا لا لا. حتى عندي سمانه ملي تلاقيتها لابساتو. شوفوا ماشي كنت قادرة نبهدلها، قادرة نبهدلها، mais ما بهدلتلهاش، معليش. كاين بصح هاد الخطرة حلفت ما نزيدش نسكت على حقي خلاص. كما واحد داري نعيط له في التليفون، واحد يقرا معايا في la fac، نعيط له نسالو دراهم، دراهم كبار، انا عندي هادوك كبار، نعيط له في التليفون. Déjà هاد l'option جديدة مازال ما فهمتهاش، قابلوا وجه بوجه وشنو normal، ما عنديش دراهم باش نرجعهم لك، ما نرجعهم لكش normal. نعيط له ça répond pas، ولا خطات يرفد ويدير روحو ولا يدير sachet ولا نعرف هذيك l'option انا ثاني نديرها، يدير روحي ماهيش تسمع فيا réseau. يجي ليا دائما كان يجي ليا la fac، يا اختي كاميليا سلفي لي 20000 ما نعطيهم لك، وانا l'argent de poche تاعي وانا يغيظني نعطيلو. غدا من داك كاميليا 30000 معليش معليش، 50000 معليش، سمعنا اللي تجي من بعدها معليش تسلفي لي 20000. طلعت الحصة حتى 500000. ها ونعيط له ما يرفدش، معليش هذه توصل الجاية، توصل الجاية، سلفي كاميليا زيدي سلفي. ما حكيت لكمش على الجيران اللي عندنا، ايو واحد الصماطه في التسلاف، واحد الصماطه في التسلاف، ولا يكرهوا لكم حياتكم، تحبوا ترحلوا، تحبوا ترحلوا. شي خطره جاو لينا قالوا لنا سلفونا تلفزيون، يا عجبه تلفزيون يتسلف. وانا اللي يحيرني c'est que عندهم الجرأة ويجي يقول لك عفسه كيما هادي، ما يحشموش normal عادي. ايوا خطره هذه la meilleure، خطره كانت عندهم ما كان عندهم ضياف جايينهم للدار ولا خطابه ولا ما باليش نسيت، المهم وليمة جاو لينا طايحين علينا، سلفنا لهم les nappes، les lustres، les tables de nuit، les fauteuils، فورنو سلفناه لهم. خاصهم غير الحيوطه ما سلفناهم لهمش، كون زعما قالوا لنا سلفونا داركم نقعدوا فيها وحنا خرجوا روحوا ضربوا دارا ما بين ما طايحين علينا غير سلفونا سلفونا سلفونا، فلسونا فلسونا، سلفوا الراي يتلف. لا شنو هاد السلفه هادي واحد جديدة هادي هي. دقيقة برك بعثولي شون نعيط لوحده، تفكرت بلي عندي وحده. الو oui واش راكي؟ Ça va لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. اسمعي احلام، حبيت برك نسقسيك، ماشي عندك واحد السبته شغل جاية خضرا هكذا طويلة؟ Parce que انا عندي واحد les boucles assorties معاها ويجيو مع ديك la robe ديك تقدري تلفيها لي؟ واش سبته ماشي تلفزيون، تجي شابه مع la robe تاعي ولا la شوفوا تشوفوني بيها. OK ايا صح، لا نجوز لك نجوز.